كما كتعرفوا حنا بطبيعة الحال يعني متطوعات ومتطوعي الهلال الاحمر المغربي دائما مجندين من اجل العمل الانساني في كل زمان وفي كل مكان بطبيعة الحال. كما كتعرفوا انه الهلال الاحمر المغربي فيعني من داخل البرامج ديال الصحة المجتمعية، فالمتطوعات والمتطوعين دائما كنلقاوهم على أهبة الاستعداد من اجل المشاركة في مثل هذه الحملات الطبية، وكذلك يعني فيما يخص التوعية والتحسيس. اذا حنا اليوم ان شاء الله متواجدين طيلة يعني هذه الايام ديال الحملة ديال 9 ايام ديال الحملة، يعني كنقدموا خدمات انسانيه بطبيعة الحال للمرضى بطبيعة الحال، مما يخص التوجيه او لا يعني التنظيم او كل ما يخص ما هو التوعوي التحسيسي بطبيعة الحال. وحنا كما قلت لكم حنا دائما يعني موجودين لمثل هذه الحملات ولمثل هذا العمل الانساني النبيل. وشكرا للجميع على كل المنظمين الساهرين على هذه الحملة هذه، وشكرا للمنابر الاعلامية الجادة اللي كتواكب بطبيعة الحال دائما مثل هذه الحملات. وتحية وتبارك الله عليكم.